السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله جيت نهضر لكم على الجودوكس براكيت. هذه البراكيت هذه هي اللي كنستعملوها باش كنخشيو فيها يعني دوك الفلاشات. كانوا فلاشات عاديين، كانوا الفلاشات في المثال ا دي 200 ولا ا دي 200 برو، وكتقد تركب فيه حتى ا دي 400 برو. يعني الا حيدتي له هذاك القداميه ديالو حتى هو كتقد تركبها، ماشي في هذا. تسناو، هذا هو الفرق. علاش جيت نهضر لكم؟ يعني دابا غنديروا ان شاء الله مقارنه ما بين الجودوكس يعني اس 1 والجودوكس الجديده اس 2. يعني هذه الجودوكس الجديده، البراكيت الجديده اللي احسن من هذه في نظري انا، وشويه غاليه عليها، ماشي شي فرق كبير. هو في نظري ما احسن الا زدتو وشريتو هذه، في عوض ما تشريو هذه وفي الاخر تندموا عليها ولا تحتاجوا يعني شي فونكسيون واحده اخرى وما غتلقاوهاش فيها. اوكي، هذه هي الاس 1 كما كتشوفوا هنا، دايرينها غير ديال البلاستيك. فاش كتبغي تدورها، نحط هذا الكرتون هذا في الارض. يعني فاش كتبغيو تدوروها، هذه عندها البلاستيك، كلشي ديال البلاستيك. يعني كدير لها بلاتي نطلقها شويه، او بلاتي نزيد نطلقها واحد شويه، يعني كتبقى دير هكا. هانت كتسمعوا كامله ديال البلاستيك صراحه، والكاليتي ديالها المهم هي مزيانه، يعني تقدروا تخدموها، ما كنقول لكمش خايبه، ولكن اس 2 احسن منها بزاف. غادي نهضروا على هذه القضيه هذه. المهم كما قلت لكم فلاش تقدوا تخشيو هنايا، ولكن دابا غادي نجبدوا الاس 2 باش نهضروا عليها. اوكي، غادي نخليو هذه هنا. اوكي، هذه الاس 2 هذه شريتها من امازون، والتي نحلها. يعني خاصكم تشوفوا البائع، يعني البائع اللي كتشريو منه هما كاينين بزاف ديال البيعه حنا نقولوا اللي كاينين في امازون. كاين الحاجه اللي كتبيعها امازون نيت، وكاين الحاجه اللي كيكونوا يعني كيبيعوها اشخاص واحد اخرين كيبيعوا نفس الشيء. خصكم نتوما تشوفوا شي واحد اللي كيعطيكم في المثال معها شي حاجه فابور. كل واحد كيبغيكم ولا كيبغي الزبون، في هذه الحاله هو انا، كيبغي في المثال يشري من عنده. كل واحد اش كيزيد، كاين اللي ما كيزيدش كيعطيها لك غير هي بوحدها. يعني انا غادي غنخلص نفس الثمن، علاش غادي نشري منك انت اللي كتعطيها لي غير هي، في عوض ما نشريها من واحد اخر اللي غيزيد لي شي حاجه، واخا تكون بسيطه. المهم يعني زادني شي حاجه. اوكي، شنو زادني؟ يعني هذا البائع هذا زادني هذه القضيه هذه بلاتي غنوريها لكم، غادي نقول لكم علاش محتاجها. وزاد لي حتى هادو، يعني دار فيهم الكالر جيرس وهذاك الشيء بلاتي حتى هما غادي نوريها لكم. دابا غادي نهضروا على، يعني كاين هنايا في هذه الكرتونه كاين هذيك الكتيبات وهذاك الشيء، ما عندنا ما نديروا بهم. وغادي نحلوا يعني هاد البراكيت هذه اس 2 ديال جودوكس. اول حاجه كنشوف يعني فاش كنحلها، هذه ديال الميطال، يعني هذه ميطال كامله. يعني كتحس بان الكاليتي ديال هذه زادت على الكاليتي ديال الاس 1. يعني هذه الاس 2 مخيره عليها وحسن منها. كما قلت لكم هذا ميطال، كتزير بهذه اليد هذه. وشوف ها شتي كيفاش كتحرك، ماشي بحال قبيله، ماشي بحال قبيله. هذه كتحرك فاش كتسالي، يعني كتزير هكا. ساينا الهضره الا جاتك هذه في يعني في البلاصه، بلاتي نهز هذه نحطها هنا. يعني الا جاتكم هذه في الطريق، هذه اليد هذه اللي كنقول لكم جاتكم في الطريق، كتبركوا على هذا الزر هذا وكدوروها للبلاصه اللي نتوما بغيتو. ها هو كتهزها وكتحطها فين بغيتي. ها هي، يعني هانت هنا كنبدلها. الصراحه عجبتني هذه احسن من الاخرى، ولكن ماشي على هذا هو الفرق كبير. يعني هذا فرق مزيان وفرق مهم، بان هذه تكون ديال الحديد احسن ما تكون ديال البلاستيك وعاد النهار تهرس لك. ولكن الفرق المهم بيناتهم شنو هو انه هذا الاس 1 هذا كما قلت لكم، هذا الاس 1 هذه هي الاس 2. هذا الاس 1 هذا كتقد تخشي فيه غير فلاش، في حين انه هذا تقد تخشي فيه الفلاش. وفي المثال الا كان عندكم واحد الفلاش واحد في 1 في 1 عنده الدوره مدور شويه، هذا ما تقدش تستعمله هنايا. في حين انه هذا الا بغيتي تستعملو، بلاتي ندور لكم واحد شويه، الا بغيتي تستعملو كتحيد له هذه كتحيدها له، هي زايده كتحيدها له، وكتقد تخشي هنايا هذاك الفلاش في 1. جودوكس ا دي 200 برو تقد تخشي حتى هو هنا، وكتقد تخشي يعني حتى الجودوكس 400 برو. هذه عاوتاني هذا الجزء هذه اللي حيدت عاد دابا، عاوتاني هي فيها جوج الاجزاء. يعني تقد انت ولا انت الا كان عندكم فلاش من نوع واحد اخر، يعني كان فلاش عادي غتخشي هذه تردها لبلاصتها وغتستعملو، كان فلاش شويه كبير غادي تحيد هذه الا عرفت كيفاش بلاتي. هكايا، اوكي هكا، وهذه هكا. تسناو شويه عافاكم، عرفتي دابا راه البرد ويدي راه كارمه، ولكن قلت نصور لكم في الطبيعه. اوكي، يعني ها هي نقد ندخل غير هذه في المثال، ها هي غتبقى ليا، لا ماشي هذه، نقد ندخل هذه وغتبقى ليا. يعني اش كنقول انا، ندخل هذه ولا هذه؟ الله يا سيدي ربي الله. هذه، لا ماشي هذه. يعني هذه يا اما ندخلها مع هذه، اوكي. والا كان عندي شي فلاش واحد اخر ثاني كبير كنحيد هذه وكندخل غير هذه لبلاصتها.
عاد كتبقى هذه المساله هنا واسعه. جات خاص محتاج المساحه اكبر، يعني كنحيد كاع كل شيء ها هو، وكنكبر هذا ها هو، يعني كنكبر شتي لا، وكتقد يعني تخشي حتى الادي 200 او 200 برو، الادي حتى ادي 400 برو تقد تخشي اخر هنا. شنو نقدو كاع نخشيو؟ غنشوفوا يعني نجرب معكم ونشوفوا شنو نقدو المسائل اللي نقدو نخشيو هنا وتقد تشدهم. تسناو انا جاي دابا. يعني في المثال انا جبت لكم ادي 200 برو، يعني غنقد نخشي هنا كيف ما كيتخشى عادي. الا زدت له هاد الاجزاء اللي حيدت هادو، بغيت نخشيه هكا نقد نخشيه هكا بالواقفيه، يعني في الاخر ما تقدش. ها هو الاس 1 نقد نخشيه غير هكا وما نخشيهش واقف. اوكي، نقد نخشي يعني في هذه المساله هذه، ولا في هذه الطريقه هذه، ولا في هذه الناحيه هذه، ولا في هذا الاتجاه هذا، اختاروا انتم الكلمه اللي بغيتوا. نقد نخشيه هكايا. شنو اخر نقد نخشي؟ يعني عندي شي باطه بحال هكايا كونسيرف ديال الحمص، بغيت نحطها في شي بلاصه، يعني نقد نحطها هنا ونزير عليها. بغيت نحط في المثال الكيتشوب، حتى هو نقد نحطو. تقدروا تحطوا اللي بغيتوا. ها هي يعني الثقب كبير، وتقدروا تحطوا اي حاجه بغيتوا، حتى واحد الكاكي ها هو تخشى حتى هو. نقد نحط بلاتي حتى شحال 3 د البنانات ها هما، ولا 4 هذا 3 4 شويه 4 نقد حتى هما نزير عليهم وها هما مشدودين. يعني دابا غنضحك معكم شويه، ولكن من هذا الضحك هذا كامل بغيت نقول لكم بانه يعني هذا الثقب هذا كبير، وكتقد تحط فيه يعني تقريبا جميع انواع الفلاشات، ماشي كاملين ولكن تقريبا كاملين، احسن من هذا الاس 1. وهذا هو يعني الفرق الكبير، والفرق اللي غيخليكم يعني تشريو الاس 2 احسن من الاس 1. يعني الشده ديالها والقبضه ديالها ديال الحديد، يعني كتدوم مده اطول، ما غاديش تخسر لكم يعني بسرعه، يعني غتمشي معكم سنين الا حاولتوا عليها شويه. الحاجه الثانيه والاهم هي انه الثقب هذا كبير، يعني كتقد تحط فيه تقريبا جميع انواع الفلاشات، يعني كتحس بها بانها كاليتي احسن من هذه. اوكي، عندها حاجه اخرى اللي كاينه حتى هنايا، ولكن هنا ما عجبتنيش الصراحه. يعني هنا ديك المظله المصور كتقد تخشيها من هنايا، دير لها هنا واحد الثقب كتقد تخشيها وتزير عليها يعني بهذا الفيس هذا لا، ما تزيرش عليها ما حتى حاجه. شنو داروا يعني في هذا الاس 2 عندك هذه البلاصه هذه، يعني هذه البلاصه هذه كتقد تحط فيها المظله، ما كتزير عليها ما حتى حاجه. علاش ما كتزيرش عليها؟ يعني الا كنتي كتصور برا وجا في المثال الريح، جات شي ضربه ديال الريح حنا نقولوا، فعاود ما يطيح لك كاع هادشي كامل، كطير لك غير المظله كتمشي طير بوحدها وتطيح بعيده عليك. في حين انه الا كنت مزيرها كما الاس 1، يعني مزيرها ما غتقدش يعني تمشي تخرج من هذا بوحدها، يعني الريح غادي يطيح ليا كل شيء، الفلاش يطيح ليا كل شيء غادي يطيح، ويقد يتهرس، وغالبا غادي يتهرس مع الضربه. لذلك عندي ما احسن طير المظله بوحدها ولا يطير ليا يعني كل شيء. داكشي علاش هذا السيستم هذا احسن من السيستم الاخر. الفرق كما قلت لكم ماشي بزاف، هذه كدير كنظن شريتها في واحد البروموسيون شي 26 اورو 27 اورو، يمكن هذاك النيت هو الثمن ديالها، يمكن لا بروموسيون لا والو. يعني شريتها بواحد 26 اورو. هذيك الاخرى يمكن كدير 20 ولا 18 اورو، يعني ماشي شي فرق كبير اللي تقول اللهم تشري هذا. الا كانت عندك هذه نقول لك اوكي، ماشي لا بدا تشري هذه في بلاصتها. الا عندك هذيك وخدام بها وما محتاجش يعني هذا الاس 2، خلي هذيك الاس 1 ماشي مشكل. ولكن الا كنتي عاد باغي تشري ولا عندك الاس 1 بغيتي تزيد واحده اخرى في المثال، احسن ما تشري الاس 1 شري الاس 2. اوكي، شنو عطاني يعني هذاك البائع؟ يعني شنو كيعطينا هذاك البائع الاخر بلاتي نردد الاجزاء اللي حيدت باش نركب هذا جودوكس 200 برو. غادي نرد هاد الاجزاء هادو ها هما، يعني غادي نردو هكايا. اوكي، غادي نزير عليه واحد شويه. يعني نسيت ما قلت لكم هادو بجوجهم عندهم الباونس ماونت. هذاك الباونس ماونت يعني تقدر دير معاه هنايا سوفت ووكس، تقدر دير معاه امبريلا يعني المظله، تقدر حتى ديرها، يعني ماشي مشكله هذيك القضيه، فيهم بجوج هاد المساله هذه. اوكي، يعني انا دابا درت هاد جودوكس 200 برو. دابا شنو عطاوني هنا معاه؟ يعني عطاني مع حوايج بساطين ولكن في نفس الوقت زوينين، تقدر يعني تستعملهم في تصويرك. ها هو عطاني هذا بحال الكيس اللي كنمشيو به للحمام. ها هو بحال الكيس كنديو معنا للحمام، هو صغيور، يعني فيه الالاستيك هنايا كتقد تخشي. يعني الا كنتي غير غادي دي معك هذا في المثال بلا ما تدي معك شي حاجه كبيره، سوفت بوكس كان يعني كبير ولا امبريلا يعني مظله، يعني كتدي معك غير هذا في المثال وتشدو بيدك ولا تشدو هكايا. ولا نوريكم، ها هو من هنا كحل، يعني ما كيمشيش الضوء، ومن هنا كيخرج الضوء، يعني كتقد تستعمله غير هكايا. شنو عطاني واحد اخر؟ عطاني يعني هاد اللصقات هادو فيهم الكالر جيلز. الكالر جيلز هو التي يعني
كندور على الفلاش، على الراس ديال الفلاش كندور هاد اللصقات هادو، وكنبقى نبدل يعني هنا كنبقى نخشي هاد الكالر جيس اللي عطاني. يعني هاد الباكيه هادي عطاني فيها كالر جيس بزاف، يعني كنبقى نخشيهم هنايا وكنبقى يعني نخدمهم. اوكي، يعني كنبدل اللون ديال الاضاءه، بغيت صفر، بغيت خضر، حمار، زرق، يعني عندك هنا بزاف ديال الكالر جيلز. يعني هادشي اللي كاين. نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو، المقارنه ما بين جودوكس براكيت S1 فيرسس S2 يعني مع S2. كنصحكم باش تشريو S2، ما كاينش فرق تاع الثمن بيناتهم كبير، هما بجوج هما رخاصين الصراحه. هادشي اللي كاين. شكرا بزاف. الا كنتو مازال مشتركينش في القناه تاعي اشتركوا في القناه ياسين بي فلوكس وفعلوا الجرس وكتبوا لي شي تعليق يكون زوين، وسيروا عندي الانستغرام، راه تما كنحط صور فوتوغرافي ديالي. يلاه بسلام الله عنكم، وان شاء الله ما قريبا ندير لكم واحد الفيديو انبوكسين لواحد الامبريلا جديده ولا واحد المظله جديده حتى هي ديال جودوكس. بسلام الله عنكم.